عليكم اخوتي واخواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير الصحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غنقترح عليكم واحد هكا حلوه لاكريم بحال الجينواز رولي. كيجي ساهل بزاف للمبتدئات، كيجي زوين. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. غادي نبداو على بركه الله. عندي هنا 4 ديال البيضات، يكونوا في درجه الحراره المرتبخه البنات. دائما لكي كديروا البيض غير على برا ديال الثلاجه، ما ديروش في الثلاجه، والا كان في الثلاجه راه كتخرج ساعه قبل، ولا كتخرج في الليل الا بغيتو ديروا شي حاجه في الصباح. كيف ما كتلاحظوا غندير قبيصه ديال الملح، وغندير واحد فانيلا البنات. هذا غير اختياري، المهم ضروري حيت على حسب ما يكونش فيه الصفوريه ديال البيض، حيت الا درتو الكاكاو زعما كيحيد الصفوريه ديال البيض. ولكن انا عزيز عليا ندير دائما الفاني. دابا غادي نطربو شويه ونتلاقى معكم ان شاء الله. غير يطرب غير شويه عاد نزيدو ليه سنيده. صافي غير كنخلطو شويه. غادي نضيف سنيده، عندي هنا 120 غرام ديال سنيده البنات. 120 غرام عبرتو لكم حتى بالكاس، تقريبا كاس الا ربع ديال سنيده. وغادي نكمل التراب. بعد ما طربتو شويه البنات، غير كيولي بحال هكا، غير كيطرب غير شويه، واحد 2 دقائق. دابا غادي نكملو التراب، وحنا كنزيدو 2 معالق كبار ديال الماء غليان، كنزيدو وحنا كنطربو بالزلبه. البنات غنطربو انا مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو ويبيض الخليط، حيت هداك الماء سخون راه كيساعدنا، ماشي بحال الا كنطربو غير البيض والسكر. على حسب المبتدئات هاد الماء سخون غيساعدكم باش يطلع الخليط مزيان. دابا غادي نخلطو مزيان حتى يضاعف الحجم ديالو ويبيض، ونتلاقى معكم ان شاء الله على التتمه. ها هو الخليط البنات كيف كيجي، وقيلا ما كيبانش لكم مزيان. كنتمنى يبان لكم، راه هو كيجي بيض وخفيف كيف كتلاحظوا معايا. كنتمنى يبان لكم مزيان. دابا البنات غادي نحيدو هادي، نحيد الطراب. عندي هنا البنات غادي نضيفو كاس ديال العنبه ديال الدقيق، يعني 120 غرام ديال الدقيق. انا عبرتو لكم عاوتاني حتى بالكاس العنبه اللي ما عندهاش الميزان. غادي دير كاس العنبه ديال الدقيق. بالنسبه الا غادي ديروا الكاكاو حاليا، انا دابا غندير الكاكاو. غادي نقص هنا معلقه كبيره ديال الدقيق. غادي نقص معلقه كبيره ديال الدقيق هنا. ما عمرتهاش مزيان.
كنحيدو معلقه كبيره ديال الدقيق وغادي نعوضوها بمعلقه كبيره ديال الكاكاو. الا حيدتو 2 معالق كبار ديال الدقيق غادي ديروا جوج ديال الساشي ديال الكاكاو ولا 2 معالق كبار ديال الكاكاو. دائما شحال ما نقصتي من الكاكاو من من الدقيق كديروا كاكاو. المهم انا غادي ندير واحد الساشي. دابا انا غادي نفتح هذا الساشي ان شاء الله وغادي نغربلو مع الدقيق حيت هنا غربلت الدقيق ولكن غادي نغربلوهم عاوتاني بجوج ونتلاقى معكم ان شاء الله. دابا البنات راني غربلت الدقيق مع الكاكاو هنا غادي نخلطوهم. وعندي هنا راس معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه، ها هي غير راس ديال معلقه صغيره غادي نوريها لكم شحال. شفتوا غير راس معلقه صغيره. هذه ضفتها على حسب هكا ديال المبتدئات حيت حنا في الجينواز ما كنديروش فيها الخميره. المهم اللي بغات تجربها بهذه الطريقه حتى تعلم ليها مزيان. كنتمنى نكون وضحت لكم مزيان. المهم غنبدا ان شاء الله. غناخذ يا اما سباتول يا اما الفوي اللي بغيتو. الفوي كيساعد شويه ولكن نخلطو غير بشويه. دابا غادي نزيد نديرو هذا الخليط ديال الدقيق والخميره نضيفوه 3 دفعات. غادي نضيف واحد الدفعه الاولى خصنا نخلطوه مزيان هكا. نضيف الدفعه الاولى ونخلط من التحت للفوق غير بشويه. كنتمنى يبان لكم مزيان. بحال هكا. وقيلا كيمشي ليا الضوء في التليفون. كنتمنى البنات يبان لكم مزيان. غنضيفوا الدفعه الثانيه حيت كاينه واحد السيده طلبتها ليا هكا في الخاص. قالت لي شي هكا رولي يكون ساهل وبغيت نحضرو معكم منها تستافدوا كاملين. كنتمنى يبان لكم مزيان. ونضيف هاد الدفعه الاخيره. وغادي نبدا عاوتاني نخلط غير بشويه البنات باش ما يطيحش لكم الجينواز. راه بالفوي كيساعدكم شويه ماشي بحال السباتول اللي ما كتعرفش السباتول حيت الفوي كيطلع فيه الدقيق مزيان، كيضرب فيه الدقيق مزيان وكيتخلط مزيان. دابا غادي نكملها البنات ونتلاقى معكم. غادي نخلطو مزيان البنات. دابا غنحيدو هاد الجوانب. ها هي كيف ما كتلاحظوا معايا شفتوها. دابا بالنسبه اللي بغاتها تولي هكا فيها الكاكاو مزيان ديروا جوج معالق كبار ولا جوج ديال الساشيات ديال الكاكاو ونقصوا 2 معالق كبار ديال الدقيق هكا باش اللي بغاها هكا مركزه مزيان بالكاكاو. دابا غادي ناخذ اللاطه ديال الفران هكا. اللي عندها الفران ديال الضو راه غادي تكون عندها هادي ديال الفران الضو. كتضبوا بليا الكاميرا هكا. هاد المربع هادي كنفرش فيه الوان السيفيغيزي بحال هكا.
اللي ما عندهاش الفران الضوء البنات دير الفران اللي غاز كتسخنوه حتى هو، حيت الفران انا سخنته قبل ما نطرب الجينواز، سخنته على 200 درجه من الفوق والتحت. ولا اللي عندها الفران اللي كيسخن دغيا دغيا كديرو غير على 180 درجه. المهم وبالنسبه للفران اللي غاز كتسخنوه مزيان لتحت والفوق. واللي ما عندهاش الفوق شاعل كدير غير من التحت يسخن مزيان وندخلوا فيها اللاطه ديالنا ديال الجينواز. ولكن راقبوها البنات حيت الجينواز راه كطيب دغيا دغيا، حيت هي رقيقه ما كتجيش بحال الكيك، كتاخذ غير من 8 دقائق حتى ل 10 دقائق ما كتفوتهاش. بالنسبه اللي دارتها في الفران ديال الغاز ديرها من التحت حتى كتشوفها طلعت وطابت، حتى كتبان لكم من الفوق نشفات شويه. ديك الساعه كتنزلوها لتحت الا ما عندكمش العافيه الفوق، غير تهبلونها من الفوق صافي. واخا تخرجوها حيت خصها هي تبقى باقي رطبه باش ما تقصحش لكم الا طابت مزيان. بالنسبه للفران الغاز البنات اسمحوا لي على الصوت حيت شويه عيانه. الفران ديال الضو كنشعلو الفوق والتحت، كنشعلوه وملي غندخلو اللاطه كنخليوه الفوق والتحت شاعل، حيت كطيب هي من التحت والفوق في نفس الوقت. حتى هي تقريبا 8 دقائق حتى ل 10 دقائق، وبعض المرات راه كتاخذ غير 7 دقائق حيت على حسب كل واحد والفران ديالو. دابا غادي نصبو الجينواز ديالي. كنتمنى نكون فدتكم بهاد النصائح اللي ما كتنجحش ليها الجينواز. دابا غادي نسيبوها بشويه باش تمشي ليا الجوانب. بحال هكا البنات تكون مقاده كامله مع اللاطه، ما تجيش جهه غليظه وجهه رقيقه. وبالنسبه للفران ديال الغاز اللي عندها اللاطه كبيره بزاف راه كدير الورق السوفيغيزي ديالها وكتسرحها على حسب بحال هكا، ما تكونش عاوتاني تسرحها في اللاطه كامله باش ما تجيكمش رقيقه بزاف، باش ما تجيكمش قاصحه. المهم كتسلحوها على شكل مربع، واخا كانت كبيره كتسلحوها غير من الوسط. كنتمنى نكون فدتكم. المهم ان شاء الله غادي ندخلها دابا انا الفران الفوق والتحت حتى طيب ليا ونرجع معكم ان شاء الله. ها هو البنات الجينواز ديالي، ها هو كيف ما كتلاحظوا معايا كيجي رطب وزوين. دابا انا خليته هكا، الا خرجته خليته واحد الدقيقه غير باش شويه ترجع عليه الحراره. غناخد دابا واحد البابي سوفيغيزي بحال هكا، وناخد هاد الجينواز غناخد الجينواز ديالي وغادي نقلبها بحال هكا غير بشويه. كنتمنى يبان لكم غير شويه، وغادي غنزول هكا الورق غير بشويه كيف ما كتلاحظوا معايا.
نتمنى يبان لكم. غادي نجيب لكم حتى لهندو هكا حيت مع الضو ما بانش بزاف. شفتوه كيف كيجي خفيف بحال البونج هكا كيف ما كتلاحظوا. باش يبان لكم مزيان. دابا البنات انا غادي نلويه هكا وهو سخون، باقي سخون شويه. بسم الله. نقلب شويه عليكم كتغلوه. راه البنات ما كيتكسر ما والو، كيجي زوين. دابا غادي نجمعوا ليه هاد الجوانب بحال هكا. غادي ناخذ هاد المنديل، اي منديل عندكم في الدار هكا في الكوزينه. المهم هذا ديال الكوزينه راه فزكتو بالماء وعصرته مزيان، ضروري تعصر مزيان. وغادي ندير فيه هاد الجيمواز ديالي. هذا وغادي نخليه هكا، نخليه حتى يبرد ليا شويه ما بين نوجدوا الحشوه ديالو ان شاء الله. هنا البنات رجعت معكم. غنوجدوا الكريمه اللي غادي نعمروا بها هذاك الجولي ديالنا. غناخذ هذا كريم شونتي غبره. بسم الله. بسم الله. غادي نضيف عليه كاس العنبه ديال الحليب بارد، يكون بارد مزيان من الثلاجه. دابا انا غادي نطربو مزيان حيت غنمشي للجهه الاخرى. المهم غادي نطحنو مزيان ان شاء الله. غنطربو مزيان حتى يولي بحال الشونتي، حتى يولي عاقد. المهم ديك الساعه غادي نتلاقى معكم باش نوريكم الكثافه ديالو ان شاء الله. هي الكريمه البنات كتجي عاقده كيف ما كتلاحظوا معايا، كتجي عاقده. شفتوها؟ كنطلبوها حتى كتكون هكا واقفه مزيان. دابا غادي نخليوها جانبا. وغادي ناخذ شي زليفه هكا، غادي نديرو فيها واحد 3 د الفرماجات. اللي عندها الفرماج مربع حتى هو مزيان. المهم 3 د الفرماجات، اما مربعين اما مثلثين. غندير لكم واحد الكريمه كتجي زوينه بزاف، كنستعملها انا بزاف في الحلويات. المهم هنا درت 3 د الفرماجات كيف ما لاحظتوا معايا. غادي ناخذ واحد الفرشيط، غادي نمعسهم مزيان. كنمعسهم مزيان بحال هكا حتى تولي بحال الكريمه. عاد غادي نضيفوها على الكريم شونتيي ونضيفوا عليها حتى الياغورت. هذا الياغورت كريمي هذا ديال الجبن، كتعرفوها البنات، جبن الطري هذا. غادي نضيفوه على الكريمه ديالي.
دابا البنات راني حطيت داك الياغورت الجبن الطري كاين اللي راه كتعرفوه كاملين، وضفت 3 الفرماجات. علاش البنات درت الفرماج هكاك؟ معزتو مزيان، حيت الا درناه هنا مباشره واخا كنطلبو بالطراب كيجي محبب في الكريمه. داكشي علاش درت ليه هاد الطريقه، باش يطلب مزيان مع الكريمه ما يكونش محبب. كنتمنى تفهموا الطريقه. دابا غادي نديه نطلبو مزيان ونتلاقى معكم ان شاء الله للتتمه. انا رجعت معكم البنات، ها هي الكريمه ديالي شفتوها هكا كتكون. دابا غادي ناخدو، عندي هنا السيرو حضرته، درت فيه غير كاس ونص ديال الماء وكاس ديال سنيده وشويه ديال العصير الحامض، تقريبا معلقه صغيره د عصير الحامض. حركته مزيان فوق النار وخليه يغلى مزيان واحد 5 دقائق حتى يولي هكا بحال السيرو، كيولي بحال هكا. انا خديت منه غير هاد الكميه، والباقي راه كنديرو هنا في قرعه ونحطو في الثلاجه، وقت ما بغيتو عاوتاني فلي كيكون داكشي كنهز منه وكنسقي به الكيك ديالي ولا شي حاجه. المهم حيت ما كيخصوش البنات، ما كيخصوش كيبقى مده طويله. المهم دابا راه غادي نحيدو هاد الجينواز ديالي هكا في حيت ليه داك الزيت ديالو. دابا غادي نحلوه غير بشويه. شفتوا البنات كيف كيجي خفيف بزاف، كنتمنى يبان لكم. نحيد هادي بسم الله. شفتوا البنات راه ما كيتهرسش ما والو، شفتوا؟ كنتمنى يبان لكم مزيان وكيجي خفيف بزاف. دابا غادي ناخد هاد السيرو هذا غادي نسقيه، ما نسقيوش بزاف عاوتاني البنات، حيت هاد الرولي راه ما كتسقاش بزاف باش ما يتقطعش ليكم. المهم سقيتو بهاد الزليفه صغيره ديال الفلون هكا ديال السيرو، ما كثرش بزاف. دابا غادي ناخد الكريمه ناخد هاد السباتوله الصغيره شفتوا الكريمه البنات راه ما كتجيش فيها ديك الحبيبات ديال الفرماج ما والو، شفتوا كتجي هكا ملسه. المهم البنات غادي نكمل تنسلحها مزيان ونقادها نتلاقى معكم باش ما يكونش الفيديو طويل لكم بزاف. انا البنات المهم غير ما تكثروش عاوتاني الكريمه تكون طبقه غليظه بزاف باش ما تخرجش لكم بزاف ملي كنرولي. المهم هنا خديت الفواكه المعسله البنات، الحمر والخضر. هذا صاين كيجي صاين بحال هكا وانا قطعته. كنشري انا هذا الصاين هذا حيت هو كيبقى عندك مده طويله ما كيخسرش. الا لقيتوه بالعبار كيجي زوين حتى هو. هذا دابا الحمر والخضر قطعته هكا طريفات صغار، يمكن لكم تزينوا باش ما بغيتو، غير الا بغيتو تعمروا الوسط ديالها بشي حاجه، اما راه غتكتفيو غير بالكريمه صافي.
يمكن ديروا اللوز، يمكن ديروا اللي بغيتو، ولا الشكلاط، ولا تخليوها غير هكا كيف ما قلت لكم، غير كريمه بوحدها. دابا البنات غادي نغليه بشويه، كما كتلاحظوا معايا. شفتوا البنات راه ما كيتقطع ما والو، كيجي رائع بزاف. وحنا كنزيروه بحال هذا الشكل، شفتوا كنديروا ليه هكا باش يتجمع مزيان. كنتمنى يبان لكم، ما كيبانش. كنديروا ليه هكا باش يتجمع لينا مزيان صافي. وكنولي هكا في الطابيي، وغادي ندخلو للثلاجه البنات حتى يبرد ليا مزيان. المهم حتى يشد راسو مزيان، وديك الكريمه تشد راسها، وديك الساعه نتلاقى معكم باش نزينوه ان شاء الله. هنا رجعت معكم البنات، دابا غادي نوريكم واحد التزيين هكا حتى تبرد لينا حلوه ديك الساعه باش يبردوا لينا حتى هما. غادي ندير لكم العريسات ديال الشوكولا نزينو به ان شاء الله. غتاخدوا هذا النعناع العادي اللي كنديرو في اتاي. كتختاروا شي وريقات يكونوا زوينين وتغسلوهم مزيان وتنشفوهم مزيان، ضروري تنشفوهم مزيان ما يكونش فيهم الماء. وعندي هنا الشوكولات، ذوبت غير شويه ديال الشوكولات الاسود كيف ما كتلاحظوا معايا. الا كان الشوكولات الممتاز راه كيذوب بوحدو، الا كان الشوكولات العادي ديال الحانوت راه كديروا معاه شويه ديال الزيت، حيت هذاك كيكون فيه السكريات بزاف ما كيذوبش مزيان. المهم غادي ناخذ، يا اما تستعملوا الشيتا يا اما تستعملوا غير معلقه بحال هكا، بحال الا كنصبغوا الداخل ديالو بالشوكولات بحال هكا. كنتمنى يبان لكم. كنعمروه بحال هكا بالشوكولات، كيكون حتى باقا هكا، ما تكونش غليظه بزاف ما تكونش رقيقه عاوتاني بزاف، باش ملي غنزولوه يجينا ساهل بحال هكا. غادي نحطها في شي طبيسي ولا شي بلاطو صغير. غادي نكمل بنفس الطريقه. دائما كنعمرو هاد الجهه الدخلانيه، ماشي على برا، ماشي على برا، هكا الدخلاني. الطريقه سهله. اللي عندها حتى هذوك الوريقات ديال الشجر اللي كيكونوا في الدار، هذوك الصغيورين حتى هما راه مزيانين، غير تغسلوا مزيان بحال هكا. كنكملوا بنفس الطريقه البنات، بهذه الطريقه كيف ما كتلاحظوا معايا حتى المهم نديروا الكميه اللي بغينا، الكميه باش غادي نزينوا. نحتاج غير شويه، انايا ما غاديش نحتاج بزاف. المهم غادي نكمل الكميه اللي بغيت وغادي ندخلوهم للثلاجه. راه دغيا كيبردوا حيت دابا البرد. غندخلوهم للثلاجه لتحت غير باش يبردوا، تبرد ديك الشوكولاط باش يسهل علينا نحيدوا دوك الوراق ديال النعناع. ونتلاقى معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات، راه نسيت ما شحطت الكاميرا. المهم راني بديت كندهن فيه الكريمه من الفوق، كنديروا ليه الكريمه هكا. خصكم تخليوه يبرد مزيان باش تشد ديك الكريمه الدخلانيه. يعني المهم ما خليتوش بزاف، المهم حتى نساليه في التزيين
وديك الساعه غندخلو للثلاجه باش يبرد مزيان. نبغى ناخذ الكريمه مزيان باش يتغطى مزيان. المهم البنات غنغطيه مزيان بالكريمه، نقادو مزيان ونتلاقى معكم ان شاء الله. انا البنات ساليتو طليتو مزيان بالكريمه هكا. غادي ناخذ انا عندي، الا كاينه عندكم بحال هادي خاصه بالحلويات، الا ما عندكمش ديروا غير بفرشيط عاديه. هادي فيها سنينات كبار وهنا فيها سنينات صغار، المهم اللي بغيتو. انا غندير هادي. بحال هكا. عرفتوا واش بان لكم مزيان؟ المهم التزيين ساهل، المهم ديروا غير فرشيطه نتوما وزينوا به. الا ما عندكمش بحال ديك الاله، المهم غادي ندخلها دابا انا للثلاجه حتى تبرد شويه، حيت الكريمه شويه مازال ما شاده في راسها. المهم حتى تبرد ليا شويه، غير شويه، حيت ما عنديش انا الوقت على حساب التصوير. المهم غير باش نوريكم الطريقه، ندخلها غير شويه ونخرجها ان شاء الله ونزينوها باش نحطوها في طبق تقديم. ها هو داك الشكلاطه البنات بعد ما قصاح هكا في الثلاجه، راه 2 دقائق كيوجد، ما كياخذش الوقت. كنزولوا ليه داك الورق ديال النعناع غير بشويه بحال هكا كيف ما كتلاحظوا. كنتمنى يبان لكم مزيان. شفتوا كنحيدوه بسهوله. بحال هادي اللي كتجي عوجه شويه على حسب الورقه، كتجي عوجه هكا، كنحيدوها غير بشويه باش ما تكسرش لينا. شفتوها؟ ها هو البنات كما كتلاحظوا معايا راني ساليته، فكيجي ساهل زعما. راه في التزيين والله الا في التزيين في الحلويات كيجي زوين بزاف. المهم غنكمل لكم ان شاء الله الرولي ديالنا في التزيين. هنا البنات غندير لكم التزيين. هنا درت فيه الكريم شونتيي، هذا اللي بقى لينا كناخذ منه كنديروه في البوش هكا اللي فيه السنينات كما كتلاحظوا.
غادي نزين لكم، ديروا التزيين اللي بغيتو. المهم انا غنوريكم التزيين ديالي. غنقلب لكم. نتمنى يبان لكم التزيين. بحال هكا. غادي ناخذ الفواكه المعسله. هذا كان حبه ملوك معسل اللي درنا من الداخل. كناخذوا هذيك الحبات كنقطعوهم على جوج، يعني جوج نصوص، كيولي وحده كتخرج لينا جوج نصوص بحال هكا. بهذه الطريقه البنات. دابا غادي ناخذ هاد الورق ديال الشجر اللي درنا معكم. كيف ما كتلاحظوا معايا البنات، وإلا شاطوا لينا نقدروا نديروهم هكا في الجوانب. بحال هكا. كما كتلاحظوا معايا غادي نزيد شويه ديال التزيينه البنات. غادي ناخذ الكاكاو هكا، الكاكاو اللي عندكم. انا خديت الساشيه غير شويه. غادي ندير شويه ديال التزيين باش نقصوا هذا البيض. ها هو الرولي ديالنا البنات. كيف ما كتلاحظوا معايا كيجي زوين بزاف. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. راني قطعت لكم الطريف باش تشوفوه من الداخل كيف كيجي. كيف ما كتلاحظوا معايا نتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم بزاف، وكنتمنى تجربوه. راه ساهل بزاف البنات، والجنواز كتجي روعه. بلاتي نقطع عليكم شويه بشي معلقه. كيف ما كتلاحظوا معايا راه كتجي هشيشه بزاف. كيف كتلاحظوا رائعه بزاف. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وما تنساوش ليا اللايك البنات. وغنودعكم دابا في هذا الفيديو حتى الفيديو اخر ان شاء الله بشي حاجه عاوتاني سهله واقتصاديه وفي المتناول الجميع. ايوا بسلامه عليكم، وكنتمنى لكم الراحه. يلا بسلامه عليكم.